والعشرة اليوم فطور ناضي ناضي بالقراقي يا خويا اصيله شي حاجه موتش موتش موتش. وانت شنو تقول؟ وان شنو فيها اليوم؟ شنو غنديروا اليوم؟ حوت هي حريره دجاج خبزة رفيسة رفيسه دير صاحبي اش كدير تا كرواسه كبر منك يا ربي السلام. هاك يا شيري الحليب هاك هاك خذ الحليب ما صايبش نشاهي خبيزه وحليبه نور يا العز. شوف فيا شيري فين غاديين دابا حنايا؟ فين غاديين؟ غنمشيو نعملو الفطور ياك. فين غاديين للسوق ياك خونا اللاطا موجد اللاطا هي شي ستريدناش ياك باش يستريدلاش. سير على الله شيري نحو السوق. شكون انا؟ تشيكني انا ايوب اخوتي ها هو كيتقدى البصله. هاد البصله هادي اللي غتكفينا اللاطا والطاجين والكوكوط غدي كربه كامله. انا اش بغيت دير مروان؟ طيب انا اخي ايوب راه هذاك تبارك الله شاهو البطاطيس وداك الشيء بركه باغي نصحح نضربها بطاطا. طيشه مطيشه طيشه عيشه. شنو كدير؟ تاكل في مطيشه؟ صايم انت صايم صايم على اللي ما شافاش. حنا دابا خدينا الواجبات والاساسيات والضروريات باش نصايبوا الفطور ديالنا. اخويا ايوب كتبان لي مشقل اخويا كما نعاونك ولا؟ انا مشقل اخويا هاتشو هز لاطا اخوتي لاطا. انت شنو هز؟ هاك شد عطيها شيري هاكاك الكم لا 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 خبزك يا مروان واخونا واش حنا جينا صاحبي نطيبوا ولا جينا نضاربوا؟ ها انت كعيش يا صاحبي. خويا ايوب شنو جبتي لنا تما خويا؟ بسم الله اخويا كاين هذا بجيبان هادو مادلين هنا الحوت هنا الدجاج كفته. تهلايتي فينا اخي ايوب هذا الدجاج والله تهلايتي فينا بالرجوله. اللعيبه دارها بوحدها العطريه هذيك ترى ديال الكلاب هذه ديال الروح. والله حتى غندير اش قلنا مع الماكله ديالنا؟ الحوت بصله مطيشه الصبور الجلبانه لافوكا مانغا خيزو بطاطا. لا تهلايتي فينا بالرجوله شي وانا الماكله ديال ولاد الشعب بطاطا بطاطس. صافي بجمع وطوين صافي مشينا دابا يلا مشينا. اول حاجه اخوتي اللي غنبداو بها اللي هي الحوت. كيف ما كتشوفوا حنا قادين ريقنا دابا اللاطا هنايا الربيع والعطريه والمقادير. دابا غنريقلوها. بصله كتقطع بطريقه دائريه باش كتعجبني هادشي كتفهمني مع هاد واش على الموس حضر الموس كتقطع بطريقه دائريه هكا اخوتي. البصله تجي بطريقه دائريه. انا اخوتي كتعدى عليك وما تقعد من حدايا. مالك مروان؟ مالك مروان تشوف فيا مالك مروان؟ البصله مروان تغسل وجهك عنداش عليه البصله. ما البصله اش دارت لك؟ اش دارت لك البصله؟ بكات لي البصله هي سبابو بصله. انا شيري ايوب تحياتي خويا. تريق لي في العطريه ياك ما نخافش عليك. زيدوها الزيت الزيت هادو هما الاعشاب ديال الحوت كيتعشب كيتملغ وكيتمرغ. كنديرو الحده ديالها الله كيتغمس. ما ديرش وحده على وحده شيري. تفرج عم اي ها نتوما خوتي هانا
كتشوفوا عطرنا الدجاج، زيتنا الدجاج. دابا شنو نديرو ليه ماساج، فهمتي؟ دابا نديرو ليه ماساج. الحركات العجيبه ديالك حركه اخويا. عجيبه، ضروري من الماساج باش تدخل معنا العطريه، فهمتي؟ هاد الببغاء اخويا بشحال ديتي هاد الببغاء؟ شحال ساوي ساوي؟ الهضره هذاك؟ هذاك الببغاء ما كاينش في العالم هذا. تهلا فيه كياكل كلشي. ضروري. المهم عطروها فين بزاف غتفطر؟ شويه. غنصورك. فين تفطر؟ فين تفطر؟ كتشوفوا قنوقة العطريه دخل. راه شرحنا الدجاج اخويا. شرملتيه انت ديك الدجاج. شرحناه. يا سيدي هذيك كاع ما درتش القزبر اخويا. قصبر عشيري بلاش هذاك الشيء اللقطه الاخر عشيري هذيك اللي سير الاخر الله هذيك. اخويا خاصنا قال نحطوا القضيه العطريه اللي تدخل ليه مع الدجاج محزوقه. حزوق القضيه. القضيه المحزوقه. عنده القضيه انا ولا شنو شيري القضيه؟ نو شد لي هاد القيطه هادي نو. انا شيري نو. العطريه هو دايرها بالملحه، انا درتها بالعطريه والقزبر والربيع. لا ناضي لقطه كاينه عندي. ناضي. دابا راه لي الدجاج. دابا كوكو شنو غدير؟ الكوكو تاع شيري. راه لي البصله. انت شنو عطاك مروان؟ شنو هذيك مروان؟ خلي هذيك مروان. هذيك ماكله الكلب هذيك راه ديال الروك. هذيك ديال الروك خليها بوحدها تما. البصله. هذاك الفطور ديال الروك غنديرو فرش يفطر لي معانا. البصله. فرش لي البصله. راه لي الدجاجه. حطوه هنا. دعوك. انت شرملتيه من ديك الدجاجه. حطوها بطريقه افقيه. شوف اخوتي الطريقه ديال التكنيك. افقيه. ونزيدو عليها هادي ونديروها حتى هي هنا. انا عاوتاني فرعه ماشيه. سير على مولانا. فرعه هنا. شدوا الزيت اخويا. الزيت الكوريستيرول. تهلا ليا في الدراري تهلا فيهم. نتوما الدراري لا تقول ما كنتهلاش فيكم. ما كاينه الكوليسترول. ايوا دابا بقى نديو البوطه. انا على الاخوان وراكم خدامين تبارك الله. اي الماطيشه والبصله هي شي حاجه جديده اخرى ثاني. ها شنو كدير اخي مروان؟ انا اصغر شيف في المغرب تبارك الله عليك عشيري. كتقاد لنا الكفته. شنو كدير؟ فين غديرها؟ طاجين. ناضي. يلا سير شوف خدم. ويلي كتعجن فيها. زيد العطريه ديرها زيد العطريه. ديرها كامله. تحياتي. يو. ما عليكش عشيري ما عليكش. علموا ولادكم الطياب. علموا ولادكم الطياب. ناضي. يلا عجن. زيد معاهم الزيت. ما كاين الكوليسترول معاهم. بارك عليك عشيري. يلا عجن. ما عليكش. طاجين على يد مروان. غنشوفوا الطاجين ديالك كي غيطلع. انا من الطاجين لمسات الاخرى. يلا مروان. اولي يلا حطها. هاديك عشيري. ناضي. طاجين عندك غادي. ناضي عشيري. فين غادي اخويا ياسين؟ غادي نريقلوا العصير. غادي وحشاده. اللهم بارك. اللهم بارك. يلا زيد. يلا بروك. انا عشيري. دابا العصير راه عشيري. الدراري كيبغيو العصير. انا اخويا كيبغي العصير. ان شاء الله ليا في الدراري. ان شاء الله ليا في الدراري. ضروري عشيري. ويلي الدراري شحال عندنا منه. الدراري تبارك الله. تسمع لي روكي كيعيط. خاصو الماكله. شدي لنا ديك الطريق. الدراري عندنا عشيري. سير اخويا نضي لي الشغل راه كاين. هذا عصير البنان والليمون والمانغ. كتحصد. وقفتي ما وقفتي. كوب لي اللي تشي. ولاد مروكي. شنو تما روكي؟ شنو تما؟
ثم فيسا أريد من فوقي بوتيزا. انا خويا ياسين هالماتيريال الدراري رانا غاديين ما تخممش. انا خوتي منظر واعر دابا تنتسناو ياسين الدراري يجيبوا لنا المسائل الغروب وديك الشيء كاع كيتسناو الغروب ولا كنتسناو الواليم. انا سيدي الدراري الرجال مول الكوكوط ومول الطاجين ومول الديسير ومول الخبز. يلا مول الخبز. انا ياسين خويا المغرب اذنت وما باقي ندير كلشي على مول الفريسه. روك سيدي زيد. مرحبا مرحبا مرحبا. داركم داركم. مرحبا مرحبا. زيد سيدي زيد. مرحبا بكم مرحبا بكم. سير عشيري. واحد الفيو ناضي اخوتي شي حاجه ناضيه. مرحبا. انا اخوتي في القمه قريقيه. انا الخوت الفطار. يا سلام داكشي عطاكم الله الصحه. خويا سامح ريز انا اللاطه عري اللاطه. انا الكوكوط. فين هو الطاجين؟ الطاجين فين؟ لك تحية لمروان. تحية. لا ناضي عشيري. هذا الكوكوط اخوتي. ديما الكوكوط مع الغروب. انا اخوتي ضروري البلول عشيري. ناضي الاخوان هنايا دايرين البلباله. انا عشيري. مرحبا الف مرحبا. ناضي والله تا ناضي اخويا. دجاج مشرمل هذا راه دجاج مريول. مرحبا بكم اخوتي. مرحبا. انا صحتكم. دراري سعد ناضيين. تحية لمروان. تحية ليا. معشيري ما نساوكش فطورك يا زين. انا الكلب تشوى. كذا حقه. الصحة والراحة. كل شيء عيش. ياكل كل شيء. عطيه الفريز. مروان كلا وعرقه وشبع وناض كينشط مع امهم. هذيك سير على الله. قول لهم سلامه. سلامه.